والمراسل الحزن نسمة هوى جايب تلي، مخنوق جاب صدري النفس شميت بي ريحة هلي، من والدي جايب عطر مو ذاك عطر الأولي، بريحتي الفاقد ولد يمكن مشى الأكبر علي، يا قارورة وخافاني تجرحيني بخبر ثاني، وموتا قطرة قطرة الرسائل كلها خطرة، وموتا قطرة قطرة خلصت رسائلكم هلي، وما خلصت بروحي الحرب وتخيلت رحلة سبيل مخطورة وبعيد الدروب، زينب تصد على الرموح تلقى الرموح شايل قلب وانا اسمع بروحي الصدى صوت المتين من ينضرب، سكينة اختي جريح بيها رقية بلا تراجيها، بكت وحدة على الاخرى الرسايل كلها خطر.